qui va dans cahier de cours la date d'aujourd'hui et résoudre des problèmes. Activité 3, trouver 3 entiers pairs consécutifs dont la somme est 696. Bien, alors, quelques élèves صيفطوا لي hier leur réalisation. Le problème انكم كتحلوه بطريقه عشوائيه. خصنا نفهمو بعدا ايه لو بروبليم، خصنا نفهمو بعدا هادشي اللي كيقولوا لينا السؤال وشنو فيه. دونك اول حاجه كنديرها ملي كتكون عندي ان بروبليم، هذا راه غير ان بروبليم صغير مكتوب صغيور يعني باين داكشي اللي فيه. ان فيت ملي كيكون عندي ان بروبليم كبير خصني نقرا هذاك لو تكست ديالي و بيان لو بروبليم نقراه بليزيور فوا. القليله كنقراه 3 فوا، القليله 3 فوا. ان فيت كنقرا باش نفهم كل جمله ولا كل كلمه اشنو كتعني. شاك فراز خصني نفهمها اشنو كتعني. وي تري بيان قرفي جي في. دونك جو بونس كيلكان عاونك ياك. دونك غنوريكم دابا لا ميثود pour faire bien. Alors je lis نعاود نقرا l'activité. Donc trouver 3 entiers pairs consécutifs dont la somme est 696. يعني خصني نلقى 3 ديال لي نومبر. الوغ هاد اونتيي بير اش كتعني اونتيي؟ خصني بعدا نعرف شنو هي اونتيي بير. اونتيي بير سا في دير كوا؟ سا في دير اعداد صحيحه زوجيه. يعني هاد 3 الاعداد خصهم يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه زوجيه. صحيح طبيعي يعني ما فيش لا فيرغول وما فيش لو موان، سي با ان نومبر نيجاتيف. وزوجيه كتعني عدد يقبل القسمة على 2. par exemple 6 par exemple 14. هادو هما لي نومبر بير. alors je sais pas شكون هادي اللي مصيفط لي بون ما قدرش يدخل لا فيديو اون لايف دونك جو ميكسكوز. بيان alors غنكمل. consécutif تاهي اش كتعني؟ كتعني متتابعه. يعني هاد لي نومبر entier pair خصهم يكونوا متابعين. alors ناخذوا ان اكزامبل اللي نفكر فيه. باغ اكزامبل دونك ناخذوا 6 8 10. 6 8 و 10 هما دي نومبر entier اعداد صحيحه ما فيهمش لا فيرغول وما فيهمش موان. واعداد زوجيه سون دي نومبر pair. 6 كيقبل القسمه على 2، 8 كيقبل القسمه على 2، 10 اوسي كيقبل القسمه على 2. alors واش متتابعه؟ وي ان فيت 6 اللي وراه هو 8 جوست اللي وراه هو 7 ولكن 7 سي با ان نومبر بير. دونك كنشوفوا لو نومبر بير اللي من مورا 6 هو 8 واللي من مورا 8 ان فيت هو 10. فوالا دونك عندي هاد 3 نومبر هما راه كيتحقق فيهم هادشي سون دي نومبر اونتيي بير و كونسيكوتيف. ولكن هنا زادونا دون لا سوم اي 696. يعني المجموع ديال هاد لي نومبر اللي كيكونوا بير و كونسيكوتيف خص يكون 696. دونك هنا كنجي كنقلب كنقول او غنبدا نقمر هنا شنو هو النومبر 1 شنو هو النومبر 2 شنو هو النومبر 3. لا ما جاتش نقمر. الوغ لا بلوبار اش كيبقاو يديروا كيبقاو يشدوا هاد 696 هاد 696 كيقسموا على 3. الوغ نو ما غنقسموش على 3 حيت الا قسمتي على 3 كيعطيك نفس العدد، كيعطيك نفس العدد. اوكي بيان. alors كنشوف دابا شنو هي لا ريلاسيون بين هاد لي 3 نومبر اللي عندي في لو بروبليم. alors لا ريلاسيون هي ان لا سوم ديالهم est égal 696 وهما متابعين و دو بلس sont des entiers pairs. اوكي بون alors خاصني قلنا حنا في اون ماتيماتيك علاش كنستعملوا لا لتر pour désigner un nombre qui est inconnu ما معروفش. دونك انا هاد لي نومبر 3 واش انا كنعرفهم؟ نو لي 3 ما كنعرفهمش. دونك واش عندهم علاقه بيناتهم؟ وي كاين واحد العلاقه بيناتهم اون ريلاسيون اللي هي ان لو نومبر الثاني كيكون من مورا لو نومبر الاول و لو نومبر الثالث كيكون من مورا لو نومبر الثاني en fait ولكن يكونوا بير. دونك نجيو نشوفوا في هذا ليكزامبل شنو العلاقه بين 6 و 8 و 10. en fait باش ندوز من 6 ل 8 شحال زدت؟ كنزيدو 2 ومن 8 ل 10 عاوتاني كنزيد 2. يعني انا الا اختاريت 6 هو اللي غنبقى نخدم به ياك، هاد 6 هو اللي غنخدم به. en fait 6 من 6 ل 8 زدت 2 ومن 6 ل 10 شحال غنزيد 4.
مزيان. دونك انا هاد لو نومبر هذا غير اكزامبل، هذا غير مثال. حنا ما عارفينش هاد لو نومبر، ما عارفينش لو نومبر الاول باش نعرفو الثاني باش نعرفو الثالث. دونك الا عرفت الاول واش نقدر نعرف الثاني؟ ايه. ولا عرفت الاول واش نقدر نعرف الثالث؟ ايه. دونك شنو هي لا غولاسيون؟ دونك غنحط اكس هو لو نومبر الاول، انا غنحطو. ما عرفتش انا نومبر الاول شنو هو، ما عرفتوش، دونك غنحطو اكس. بيان. زيد. الوغ باش ندوز للعدد اللي وراه ويكون بير ويكون كونسيكوتيف خصني نزيد دو. دونك النومبر الثاني غيكون هو اكس بلس دو. وباش نلقى النومبر الثالث هذاك اكس الاول غنزيد عليه 4 كيما في هاد ليكزامبل نفسه. فوالا. دونك ولاو عندي لي 3 نومبر ديالي. لو نومبر الاول هو اكس، لو دوزيام نومبر سي اكس بلس 2، لو تروزيام نومبر هو اكس بلس 4. دابا غتقولي مادام حنا يلا حطينا لي زيكس كيفاش غنلقاوهم؟ بيان. دابا غادي نصوبو اون ايكواسيون. دونك ريغاردي دابا هنا حطينا هذا البغويون ديالي فاش كنفكر. نجيو دابا كيفاش غنبقاو نحلو لي بروبليم. دونك كاينين 4 ايتاب، ولكن انا كنعطي واحد ليطاب من عندي. ايطاب بحال كنقول ايطاب 0. ليطاب 0 هي انني نقرا مزيان. ليطاب 0 هي هادي، نقرا مزيان لو بروبليم ديالي 3 المرات مينيموم. هادشي الا كنت كنفهم مزيان لي فراز. ما كنتش كنفهم نعاود نقرا وندير لو برويون ديالي حتى نفهم اشنو باغيين ونفهم لو بروبليم مزيان. اوكي. الوغ هادي ايطاب 0. دونك ندوزو ايطاب نيميرو 1. choisir l'inconnu. خصني نختار المجهول ديالي. لانكونيو عندي هنا هما هادوك لي نومبر 3، ولكن انا ما يمكنش لي نحط 3 لتر اكس و اي و زد. وانا يلاه كنعرف نحل ايكواسيون بروميير دوغري افيك اون انكوني. كنعرف نحل غير ايكواسيون فيها غير اكس ولا فيها غير اي ولا فيها اون لتر وصافي، فيها غير اون لتر. دونك مستحيل نحط انايا 3 انكوني. دونك خصني نختار لانكوني واحد والاخرين نربطهم معاه بشي علاقه، بشي غولاسيون. اوكي. دونك انا حدايا درت لو برويون ديالي. دونك عرفت بلي اكس هو لو بروميير نومبر. دونك جيكري اكس سوا اكس، انا اللي حطيته. دونك كنحط سوا، كنقول ليه سوا اكس هو لو بروميير نومبر اونتي بير. الوغ اكس بلس 2 غيكون هو لو دوزيام نومبر اونتي بير اللي تابع اكس كيسوي اكس. سي بون حتى لهنا. زيد. دونك بقى لينا لو تروزيام اي اكس بلس 4 غيكون هو لو تروزيام نومبر اونتي بير كيسوي اكس بلس 2 كيما درنا في لو برويون. دونك اكس غيكون هو لو بروميير نومبر، x plus 2 غيكون هو le deuxième nombre et x plus 4 غيكون هو le troisième nombre. Alors maintenant on mettre le problème en équation. خصني دابا نصايب équation من داك le problème ديالي. هذا هي اهم مرحله واللي لي زيليف كيلقاو فيها مشكله. alors خصني نترجم le problème اللي مكتوب بايكواسيون بالماط، مختصر بالماط. alors حنا يلاه كنعرفوا ايكواسيون دونك غترجموا لو بروبليم مات. دونك يلا على بركه الله. دونك حنا شنو كنعرفوا؟ اون سي كو لا سوم دي 3 نومبر. alors المجموع ديال هاد لي 3 نومبر اونتي بير ايغال 696. دونك غنترجم. دونك عندي لو نومبر الاول هو اكس، لو نومبر الثاني هو اكس بلس 2، ولو نومبر الثالث هو اكس بلس 4. انا نتعمد درت لي بارونتيز باش نفرق لي نومبر. هذا نومبر 1، هذا نومبر 2، وهذا نومبر 3. المجموع ديالهم يعني ايغال 696. واش دابا هادي ايكواسيون ولا ماشي ايكواسيون؟ نعم سي اون ايكواسيون. دونك هادي ليطاب 2. ليطاب 2 كنحلو ايكواسيون. فيت هنا راح يتساهل حيت عندنا غير لا سوم ديال 3 نومبر ايغال 696. نجي دابا لا troisième étape. La troisième étape هي انني خصني نحل هذيك ليكواسيون اللي عندي. دونك جو في كوا؟ alors نحل هاد ليكواسيون. شنو اللي معنكتني بدوك ليكواسيون؟ لي بارونتيز كيتحيدوا حيتاش sont précédés par un plus ou le plus شنو كيدير ليا؟ il ne change rien، ما كيدير ليا والو. دونك على بركه الله on a donc je supprime les parenthèses. Donc بقات عندي x plus 2 plus x plus 4 est égal 696. الحمد لله ديجا لي زيكس كاينين ا غوش. دونك ما عندي من ايزولي غير غنحسب. دونك شحال من x عندي هنا 1 2 3. دونك سي 3 x 2 plus 4 غتعطيني 6 est égal 696. دونك خصني نحيد هاد 6 من هنايا. دونك غنقص 6 من هاد لو كوت، من هاد لو مومبر ومن هاد لو مومبر. دونك 6 موان 6 غتعطينا 0 ما غتبقاش. دونك غتبقى ديك موان 6 لي في لو مومبر 2 غنحسبها.
Voilà. Donc 3x بقات ليا est égal نحسب 696 moins 6 غتعطينا 690. مزيان. دونك خصني نحيد هاد 3 ياك. دونك جو ديفيز كلشي على 3. alors je divise هنا sur 3 3 تمشي مع 3 غتبقى x. هنا 690 divisé par 3 غتعطيني 230. alors 230 est la solution de cette équation. حنا لقينا la solution ديال l'équation اللي هو 230. alors x حنا في الاصل x شنو هو le premier nombre ياك. donc le premier nombre اللي لقيت هو 230. زيد دابا la quatrième partie ou bien la quatrième étape هي الاخرى interpréter et vérifier. alors interpréter et vérifier en fait كنمشي كنأول شنو هي interpréter هو التأويل. كنأول دوك الحلول اللي خرجوا ليا باش كنجاوب على لو بروبليم و فيريفي كنتاكد من داكشي اللي خرج ليا واش صحيح ولا ماشي صحيح. دونك جيكري دو لو بروميير نومبر اونتي بير هو 230 حيت 230 اللي لقيناه هو x. بيان دوزيام نومبر اش كيكون هو x ونزيد عليها 2 هو 230 نزيد عليه 2 هي 232. دونك النومبر الاول هو 230 لو نومبر اللي وراه بير ويكون كونسيكوتيف هو 232. اللي وراه لو تروازيام هو الاخر غيكون 230 ونزيد عليها 4 اللي هو 234. دونك هاد الثلاثه نومبر هما اللي خرجوا ليا. هادو هما انتربريتاسيون هو انتربريتي. دابا نجيو لفيريفي. خصني نتاكد واش بصح الا جمعت هاد الثلاثه غيعطيوني 676 96 باردون. اون فيريفي دونك. alors انا حسبتهم لقيتهم 696 دونك ندير صحيح ساليت. جي تيرميني وجاوبت على السؤال ديالي 230 232 234. واش هما كلهم دي نومبر اونتي؟ وي ما فيهمش لا فيرغول. ils sont pas négatifs. wesh ils sont pairs? oui ils sont des nombres pairs puisque 230 est divisible par 2, 232 divisible par 2, 234 divisible par 2. alors قلت لكم باش نعرفوا des nombres pairs كيساليو ب 0 2 4 6 8. donc هادو كيساليو ب 0 2 4. donc ce sont des nombres pairs. wesh ils sont consécutifs? oui. donc 230 ou 232 هو le nombre اللي جا من مورا 230 و 234 هو juste le nombre pair اللي جا من 232. et c'est fini. y a-t-il des questions? donc je vais lire les commentaires. bien alors maintenant application de Ahmed a 42 ans et son fils Ayman a 8 ans. donc Ahmed c'est le père عنده 42 ans et son fils Ayman a 8 ans. alors en résolvant une équation donc هنا ما تبقاش هنا علاش كنقول لك اون ريزولفون اون ايكواسيون باش ما بقاش تخربق عليا ياك ما بقاش دير ليا الطريقه اللي بغيتي. خصك تحل ايكواسيون. دونك خصك الاول تروفي لانكونو تصايب نتا ايكواسيون عاد تو ريزولف ليكواسيون اون سويفون. alors هنا كنحط لا سوليوشن اون ريزولفون اون ايكواسيون ou bien en suivant les étapes de résolution de problème. trouver alors قلت لكم لانكونو راه كتجيبوه من السؤال. trouver dans combien d'années l'âge du père Ahmed sera le double de l'âge de son fils. Alors, quel est l'âge de Ahmed et du Ayman? C'est-à-dire, la question قال لك هنا غتلقى le nombre غتلقى عدد السنوات باش يكون العمر ديال الأب أحمد هو le double ديال l'âge de son fils. يلا. alors l'application vous devez l'écrire. bon à faire les problèmes les problèmes donc ce sont des problèmes. donc 12 page 165 et 18 et 22 page 166 et 26 28 page. et comme d'habitude si vous avez des questions خليهم dans les commentaires et je vais répondre par la suite. je vous remercie et à la prochaine séance.